مبروك مبروك كونجريشن، فوز النصر على الخلود. صراحة يعني فاجأني النصر اليوم مستوى، رغم تنكب فريقك. ترى النصر الآن، النصر يبغون دوري أبطال آسيا، يبغون النخبة هذه. هذا يعني راح تعزز السعادة لدى النصراويين. أول بطولة بالنسخة الجديدة هذه. اليوم فزت على الخلود، من حسن حظك أن الخلود فريق يعني يدور الستر هذا الموسم ويدور البقاء، وكلهم تسرع بن زكريا هنا الهدف الطموح للبقاء والبحث عن بعض المراكز المتقدمة. رغم اني انا اشوف الخلود انه في مباراة النصر يعني ما كان في الا كورادو، اللاعب هذا هذاك موهبة، لاعب برشلونة، هو اللاعب الوحيد. البقية صراحة يعني بين لي انه فريق يعني مش فريق ثقيل فنيا، للأمانة أتكلم بكل صراحة. إذا أراد الخلود لازم تدعيم، المدرب عندهم مدرب عملاق بن زكريا، مدرب كبير. البقية فيه فروقات. اليوم النصر فاز بأقل جهد، النصر فازوا ب10، والنصر أضاع فرص ويلعب ب10. بس هنا السؤال، متى راح يكتمل النصر؟ من حسن حظهم في توقف. أكثر فريقين مستفيدين من التوقف اللي جاي النصر والاتحاد بسبب الغيابات والإصابات. راح عمل استشفاء. هل سيستفيدون؟ ما أدري. هل راح يتعلمون من الأخطاء السابقة؟ ما أدري. هل راح يعرفون اللعيبة أنها الآن مرحلة حسم، وأن تعب بداية الموسم والمعسكر اللي من بعد العيد هي الحاسمة؟ إما تجمل عمرك مع الرجاجيل، ولا خلك ملطشة ومضحكة وطقطقة للجماهير الثاني. نعطيك عمل بلاط. الكرة في ملعب الإدارة أولا، ثم اللاعبين، وثالثا المدرب. اللعيبة لو بغوا ينجحون أي مدرب نجحوه. باختصار نقولها لك.